شو؟ مزبوط بدك تقصيهم قصار؟ لوين؟ شو بدك تعلقي مع الماما؟ ما رح تقبل، لك وينها؟ ليكي ليكي واقفة مش عم تقبل. شو يا ماما؟ ما رح اوصل هالقد، ليك خلينا نتفق. بنقص كاريه لهون. يطلعوا كتير حلوين مشعراتك انت curly. في لهون؟ ايه في. خلص okay لهون بس اوطى شوي لانه شعراتك curly بصيروا فوق. بصيروا فوق. بصيروا؟ مش فرقانة معك يعني؟ Let's roll.